مرحبا بكم. راح ندير معكم ان غاتو دركا. سي ان غاتو سي ان سابلي بالشوكولا، وراح ندير ان ميلونج انتر لو شوكولا لو كاكاو لو شوكولا بلون. الوغ واش عندي فيه؟ عندي 200 غرام نتاع زبده، 200 غرام زبده. عندي 100 غرام نتاع كاكاو، 100 غرام كاكاو، 200 غرام تاع نوازيت. نوازيت هنا مرحيه رحيتها بيان سور، قبل ما نرحيها قليتها انا. وعندي السكر عندي 250 غرام. عندي 2 جون دوف، زوز اصفر تاع العظام. وعندي هنا مغرف نتاع كراميل، مغرف نتاع كراميل، لاغوم تاع الكراميل. وعندي هنا فاني ولا لوفور وحده. الوغ لا لوفور نحط شويه خلاص، ابان قرصه تاع لوفور. هذا كامل نلمو بالفارينه. الوغ اول حاجه نبدا بها، نبدا بالزبده. الوغ الزبده لازم تكون ا تمبيراتور امبيون، سيتادير لا تمبيراتور نتاع الكوزينه تاعكم. عندي 2 جون دوف، نحط معاها 2 جون دوف. نحط معاها السكر، عندي 250 غرام نتاع سكر. الوغ هنا عندي ان ساشي تاع فاني، ان ساشي تاع فاني. عندي قلنا مغرف ماكله نتاع كراميل، مغرف ماكله كراميل. فوالا. الوغ يجي لهنا ان ميلونج اوسي نتاع كراميل شوكولا كاكاو ونوازيت. الوغ هذا كامل راح نخلطو مع بعضه. وكي نحط الفارينه نحط معاها شويه نتاع لا فاني تاع لا لوفور باردون. الوغ نبدا نخلط درك. ديجا ريحه الكراميل بدات تطلع. فوالا فوالا، جيسبر غادي تشوفوا فيا مليح. بون هذا نرمي عليه الكاكاو، نرمي عليه الكاكاو ونرمي عليه اوسي لي نوازيت نتاعي، لي نوازيت اللي رحيتهم. راح نخلط هذا كامل ومن بعد نلمو بالفارينه. او الفارينه ما نقدرش نقول لكم حطوا حتى تلقاوها لاباط نتاعكم ولات مليحه. فوالا. فوالا. الوغ درك نبدا نحط الفارينه بالصفايه هذه الصغيره تاعي. بيان سور ما عنديش صفايه كبيره، قلت لكم مانيش في داري انا. الوغ لو بوت نتاع الصفايه سي باش الفارينه تتحل لنا، سي تو. الفارينه تتحل ما تضلش مكعبره لينا في الريسيبيون تاعنا. الوغ نقعد نحط نصفي حتى نشوف باللي الفارينه ولات تكفيني. بيان سور ما ننساش لا لوفور. لا لوفور ما نكترش، نحط شويه خلاص. فوالا هذه الاخرى ونشوف. فوالا درك نحط شويه خلاص تاع لوفور. فوالا حطيت شويه خلاص، نبدا نلم هذه درك. فوالا انا راح نكمل، وإلا ما كفاتنيش رايحه نزيد. فوالا بعد ما لميت لاباط نتاعي هاي تجي اون بات سابلي نورمال. فوالا الوغ درك رايحه نوزن انا نعمل دي بول تاع 25 غرام 25 غرام. بون رايحه نوزنهم 22 24 25. الوغ 25 غرام. واش رايحه ندير درك؟ رايحه نعمل ان بتي ترو هكا ونحط فيها كعبه نوازيت. انا نوازيت خليتها هكاك ما حبيتش نقشرها. فوالا نعاود نلمها كيما هاك نكعبرها ونحطها في المول. الوغ نحطها في المول هاو كان تشوفوا.
فوالا نحطها في المول. راح نكمل كلش درك نعاود لكم واحده اخرى انا فيها 25 غرام، هذه كيلتها قبيله. الوغ كعبه تاع نوازات لداخل نعاود نقفلها ونحطها في المول سيليكون. هذا مول سيليكون ها هو لو ديسان تاعو ها هو. فوالا انا من بعد كي يطيبوا راح ندير لهم ان غلاساج بالشوكولا، راح نغلفهم بالشوكولا بلون، مانيش راح نغلفهم بالشوكولا شوكولا ولي ولا شوكولا نوار، راح نغلفهم بالشوكولا بلون. الوغ راح نكمل كلش ونرجع لكم. فوالا بعد ما كملت الكعب نتاعي ها هما، دركا راح نطيبهم ا une température de 180 degrés. الوغ يطيبوا لي من 25 30 دقيقه. وبصح عسوهم، يفو تعسوهم السابلي او شويه ديليكا في الطياب نتاعو، سورتو هذا فيه الشوكولا ممكن يبان لكم طاب وهو ما طابش، ولا تقولوا نتوما نو الى كولور تاع الشوكولا الوغ كو هو قاعد يتحرق لكم. دونك يفو بيان تعسوه. فوالا انا نحطو في بلاطو واحد اخر هذا ونحطو يطيب قلت لكم 25 à 30 minutes à une température de 180 degrés. Alors vraiment désolée parce que la vidéo اللي درت فيها كيفاه ندير لكم لو شوكولا بعد ما طابيتو ما على باليش كيفاه، انا جبونسي كاني يونجستري الوغ كو هو نو. بون نقول لكم واش عملت. انا حكمت لو شوكولا بلون ذوبته ومن بعد حطيت لهنا كيما تشوفوا في لو مول هذا اللي طيبت فيه الكاطو ديجا. الو حطيت لو شوكولا بلون هنا وحكمت الكعبه ورجعتها. بون جبت الكاطو تاعي انا حطيت لو شوكولا بلون، بعد عاودت رجعت الكعبه. كي رجعت الكعبه بون رصيتها مليح هكا ومن بعد جبت خليتها بلوتو حطيتهم في الكونجيلاتور. حطيتهم في الكونجيلاتور وجبتهم هاو لو ريزولتا اللي يجيني. الوغ لو شوكولا من تحت هاي لاباط ومن هنا هاو مغلفه بالشوكولا. انا مانيش راح نخليها كيما هكا، جو سي با كيف راح نزينها منا، مي ان توكا هذا هو لو ريزولتا. الوغ نعاود لكم واش عملت بعد ما طاب الكاطو تاعي. انا نحيته ديموليته من هنا، كي ديموليوه يطير لكم فاسيلمون. ومن بعد ذوبت لو شوكولا بلون وحطيته لهنا عطول لو ترو هذا تاع لو مول. ومن بعد رجعت لو غاتو هذاك حطيته، عمرت لي ترو كلها ومن بعد حطيته في الكونجيلاتور. كي شفتوا الشوكولا حكم روحو جبدته وديموليته كيما تشوفوا فيه. فوالا هاو الغاتو تاعي. الوغ من هنا زينوه كيما حبيتو نتوما. انا ماذا بيا تجربوا الغاتو هذا درك لا فينيسيون تاعو جو في فوار كيفاش نعمل لها ونقول لكم ان شاء الله جربوه. جو سوي سيغ راح يعجبكم. الي تري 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 بون، بنين ياسر. فوالا وما فيهش يعني ما يتاخدش ما يديريش وقت ياسر. بون الوغ درك بعد ما كملت واش رايحه ندير. انا راح نزينو بلا كونفيتور وندير عليه من بعد هذاك اللوز المرحي خلاص جوست باش نغطي هادو لي ديفو. الوغ درت لا كونفيتور درك ندور عليه اللوز. الوغ اللوز هذا سي باش نغطي لو ديفو اللي من تحت من هنا. فوالا انا نكمل الكعبات هادو ما كل تشوفوه في الصحن.